अस्सलामुअलैकुम सामीन। 17 रजबुल मुरज्जब और 29 जनवरी है। आज की खबरों की शुरुआत दारुल उलूम देवबंद के मौक़र उस्ताद क़ारी अब्दुल रऊफ़ बुलंदशहरी की तिलावत कलाम पाक से की जा रही है, जिसके लिए हम जामिया अशरफुल उलूम रशीदी गंगो के उस्ताद क़ारी मशकूर अहमद रशीदी क़ासिमी के शुक्रगुज़ार हैं। الذين يبلغون
قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله سبحان الله وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ما شاء الله اذكروا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا اذكروا الله ذكرا كثيرا يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا ما شاء الله هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات وكان بالمؤمنين رحيما تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما
وداع